السلام الله عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. والله يدخل عليكم هذا العام بكل اللي تمنيتو وكل ما كتمناو ان شاء الله من لهنا لقدام. خوتي خواتاتي، اليوم الموضوع ديالنا هو كل ما يتعلق بجزيرة كورسيكا الفرنسية، او كورسيكا اللي فيها مجموعة ديال المدن، اللي خصوصا الناس اللي كيعرفوا هذه الجزيرة هذه هما الحراقة. يعني الحراقة عندهم واحد التجربة صراحة الله كيعرفوا هذه الجزيرة بالضبط، أو هذه المدينة أو الجزيرة. خوتي، كيف كنعرفوا كورسيكا راه هي تابعة لفرنسا، وهي قريبه لايطاليا، يعني جات ما بين ايطاليا وفرنسا. المهم هي تابعه لفرنسا خوتي. وهي كانت شحال هذه خوتي، جزيره كورسيكا كانت تابعه للحكومه ديال جنوا الجنوبيه، يعني دوله جنوا قبل ما تنبثق ايطاليا وكذا. المهم هذا السياق التاريخي ديالنا اخويا، ولكن في الاخر يعني تم الغزو ديالها من فرنسا، ولا ديال فرنسا دابا. وهي خوتي اللي كورسيكا اللي هي المعشوقه ديال الحراقه، يعني ديال شمال افريقيا غالبا. كتلقى الحراقه ديال شمال افريقيا سواء المغرب، الجزائر، تونس، كتلقاهم في جزيره كورسيكا. علاش؟ لان خوتي تما كاين يعني مطلوبه اليد العامله. وهنا فاش غادي نطرق لكم نقول لكم يعني المجالات اللي موجودين، اللي مطلوبين او اللي موجودين في كورسيكا، واللي الناس اي واحد بغى يخدم في كورسيكا. كنتي كتمنى تمشي تخدم في كورسيكا، تمشي تخدم في فرنسا وخصوصا في كورسيكا، تبع الفيديو اخويا. المهم كورسيكا كيف قلت لكم هي جزيره كتوقع في فرنسا، ماشي في التراب الفرنسي. هي جزيرة يعني في وسط البحر، جات ما بين فرنسا وإيطاليا. وهي خوتي اللغة ديال السكان ديالها خوتي، يعني كاين اللي كيهضروا فيها إيطاليا، كاين اللي كيهضروا فرنسية، وغالبا يعني ديك الطبقة اللي كتبقى راه كيهضروا إنجليزية. نقول لكم علاش أخوتي. حيت جزيرة كورسيكا يعني الدومين أو الميتي أو المجال الأول اللي داير اللي مطلوب والناس كيخدموا بزاف وفيه الرواج أخوتي، هو المجال السياحي. علاش؟ لأن كورسيكا كتميز بواحد المناظر اللي خلابه، وفيها مجموعه ديال الجبال والهضاب صراحه، وغابات رائعه، والشواطئ زوينه. داكشي علاش الناس من تقريبا جميع بقاع العالم راه كيجيو باش يدوزوا العطل ديالهم او لي سيجور، او يعني مدة قصيرة أو طويلة في جزيرة كورسيكا. صراحة فيها بنية تحتية بالنسبة للوطيلات راه مزيانين الناس. وكيف قلت لكم الناس كيخدموا بزاف تما في كورسيكا في المجال ديال السياحة خوتي. يعني السياحة، ملي كنقولوا مجال السياحة راه كنهضروا من حتى لزاد في مجال السياحة، يعني من سرباي حتى اعلى درجه في السياحه. وفي جميع يعني في جميع لي بوست في هذا الدومين هذا، سواء لا كويزين، لا باتيسري، لا بولونجري، سيرفور، داك اجون دو ريستوراسيون، يعني الناس ديال اللوطيل، كلشي يعني صراحه الله مطلوبين تما، وكاين ثمن مزيان. حيت علاش نقول لكم واحد الحاجه، الاخوان ديالي هنايا الناس في فرنسا ما كيخدموش بزاف في الدومين ديال السياحه. الناس كيجيو الدومين السياحه كيخدم شهر شهرين ولا 15 يوم وكيمشي، ما كيعجبوش الحال. حيت ما في فرنسا، في وسط فرنسا، يعني ما كنهضرش على كورسيكا دابا، في وسط فرنسا الثمن كيكون سميك، والسميك الناس ما كيبغيوش يتخلصوا به باش يضربوا تماره ديك تماره. هذا ما كان اخوتي. علاش قلت لكم انه في جزيره كورسيكا راه اليد العامله خصوصا في سميتو في السياحه راه مطلوبه. المجال الاول اخوتي اللي قلت لكم اللي هو يعني ضرب طب في كورسيكا هو السياحه. وكاين المجال الثاني اخوتي اللي هو كيعرف جميع، وكيف قلت لكم هو صديق ديال الحراقه، هو اخويا اخوتي اخواتاتي، هو مجال الفلاحه. تما اخوتي يعني كاين مجموعه من المنتوجات الفلاحيه الموسميه، يعني تقريبا في أربعة تيديروا 4 جنيات كل عام اخوتي. يعني كاين العنب، كاين الحوامض، كاين بزاف د الحوايج اخوتي. يعني صراحه الله بالنسبه للحراقه راه كيعرفوا مزيان اش كنقول دابا. لانه كنت درت واحد الدويره تما، واغلبيه ديال الناس المهاجرين اللي كاينين في كورسيكا راهم عرب من شمال افريقيا، والله يسهل عليهم من هذا المنبر. المهم خوتي الاخوان، اللي كيكون مهتم انه بغى يجي لفرنسا يهاجر، يعني ماشي حرق، انا ما كنصحش، المهم يهاجر بورقات وكذا. راه جزيره كورسيكا خوتي كيكونوا فيها عقود عمل موسميه وحتى دائمه. غير بنادم خص بنادم كيفاش يقلب وتعرف كيفاش دير، شكون اللي يقلب ليك. ومن يكونوا عقود العمل مفتوحه يحاول بنادم يسقسي ويسول قبل ما يفوت الفوت. المهم كيف قلت لك هذا المجال الثاني ديال الفلاحه راه مطلوب اخوتي. الناس اللي كتخدم في العنب او في الحوامض، الجني ديال الليمون، السيترون، الحامض،
راه يمكن لكم تخدموا تما، وكاينين خضار وكاينين فواكه وخضار اخرين اخوتي اللي كيخدموها الناس تما كاين. والمجال الثالث اخوتي هو الاخير، اللي تقريبا هذا واحد المجال اللي ثالث صراحه الله في كورسيكا، ولكن ما كيخدموش فيه الناس بزاف يعني، حيت ما كيطلب، ماشي مطلوب بزاف، ولكن هذا مجال انه جزيره كورسيكا باش كتخدم حتى هي من يعني المدخرات، او كيف نقول لكم اخوتي يعني المجالات الحيويه. يعني كاين ثلاثه، كاين السياحه، كاين الفلاحه، وكاين هذا هو المعدن اخوتي. عندهم تما معادن يعني كاينين بحال كنقولوا حنا في المغرب الجرف الصفار وكذا، بحال هذوك شكل المدن كاينين عندهم هما قرى صغار في كورسيكا بحال هكا، ديال الموادين ديال المعادن عفوا. يعني كاين الناس كيخدموا في المعادن، اللي كيخدموا في اليمين راه كاينين بزاف حتى هما، وغتلقاوهم سواء عرب سواء خوتنا من افريقيا. هذا ما كان اخوتي. وهي صراحه الله جزيره كورسيكا راه واحد النقطه اللي يعني مزيانه، بنادم بغى كيف كنقولوا بغى يسول الوضعيه ديالو، بغى يحسن المعيشه ديالو، علاش لا خوتي فكر فيها. وحاجه اخرى اللي بنقول لكم بالنسبه للمعيشه في كورسيكا، راه ما غالياش بزاف مقارنه بالمدن الكبار اللي كاينه في فرنسا كباري، مارسيل، ليون. في كورسيكا خوتي راه رخيصه مقارنه لهاد المدن، وحتى الكرا فيها رخيص مقارنه لهاد المدن اخوتي. هاد الشيء انا من خلال التجربه ديالي اللي درت تما وشفت. واش نقول لكم، الله يسهل على الجميع والله يسر لكم اخوتي. وكورسيكا دائما اللي بغى يعرف كورسيكا يسول الحراق اخوتي. تحيه لكم، السلام عليكم.